تكريم المجاهدين ومعطوبي الثورة وضحايا الألغام المتفجرة، أين استحسنوا المبادرة وشاكرين الدولة على مرافقتهم. وجينا وقاموا بنا، قامت بنا دولتنا قايمة بنا بالواجب، والمدير تاع نادي المجاهدين قايم بنا، واليوم الحمد لله راهم ثاني قاموا بنا اليوم، راه كل شيء قام بنا الوزير تاعنا وجماعتنا، كل شيء راهم قيوم اليوم الحمد لله بالجزائر تاعتنا. ونشكر السلطات ونشكر وزير المجاهدين على كما كان، ونشكر السلطات الجزائرية بعيد وقريب، ونشكرهم على كل حال قايمين بالواجب. وزير المجاهدين، ونشكر على الدولة على المبادرة دارتها لنا، وتحية للجزائر الله يرحم الشهداء وخلاص.